السباق. صراحة نتمنى لمعاينة ومتابعة الأسماء المغربية في هذا السباق. إذن يتم تقديم الأسماء المشاركة في هذا السباق. دخول جوج المتباريات المغربيات، تركيز دائما على الاتراك الحضور التركي. سليمة العلوي العالمي على الصورة بالمحاذاة منها تماما عندنا كلثوم بوعسرية 323 و 327 للجمهور كريم. طبعا يذكر هذه الأرقام. جوليا مارتينيل طبعا حاضرة أيضا في هذه المنافسة. إذا المشاركة المغربية نتمنى أن تكون موفقة وأن نشاهد طبعا ميدالية ذهبية 2001 سعودية دقائق 44 ثانية 86 أوليفاريس. طبعا الآن ترقبوا ونشاهدوا هذه المنافسة. كلثوم بوعسرية وأيضا سليمة العلوي العالمي، نتمنى لهم التوفيق. ينطلق سباق 3000 متر موانع السيدات. طبعا التكتيك مهم جدا والتموضع مهم جدا في هذا السباق. الذهاب مع الكوكبة الأولى والكوكبة الثانية، الخطط التي يمكن أن ينهجها تنهجها كل متسابقة. هنا استراتيجية السباق والتقنية مطلوبة جدا. علينا أول مشاركة مغربية هذا اليوم وهي مشاركة نهائية، مشاركة الباحثة عن نتيجة الذهاب. والواضح أنه كلثوم بوعسرية تقود السباق من خلال المعاينة. كلثوم بوعسرية التي نتمنى أن تكون موفقة في استراتيجيتها تقود السباق. طبعا فيما العلوي سليمة العلوي العالمي تتأخر تقريبا بمركز أو 3 مراكز في الخلف. إذا بوعسرية تقود السباق المغربية. هناك تباعد ما بين السليمه وما بين بوعسرية. المفروض انه على الاقل يكون واحد الاشتباع، لانه باش تكون خطه كيف شاهدنا اليوم امس الاتراك وخاصه في السباق ديال 10000 فكانوا جوج ديال المغاربه خلف جوج ديال الاتراك. بعد ذلك الحبابي شاهدنا كيفاش انه انطلق وقطع الحوار ما بين جوج ديال الاتراك وخلى ان السباق يولي بقائد واحد يعني. وهذا اللي خلاه كيمبوا اركاني باش انه ينطلق بقوه وما يلتفتش الخلف، لانه عرف راسو امام جوج ديال المغاربه اللي كان بامكانهم انهم يقوموا باستراتيجيه اللي تخليه انه يفقد المركز الاول والميداليه الذهبيه. نشاهدوا الان العلوي انطلقت ولات في المركز الرابع، دائما بوعسرية في الصف الاول اصبحت الان في المركز الثاني. اذا السباق يمكن نقول بانه قوي، سباق يمكن نقول بانه قوي ودائما في حذر، دائما في تريث. اصبحت الامور الان متغيره من خلال دخول جوليا مارتينيلي في الصف الاول تحاول الانطلاقه، واصبحت الان التركيه هي صاحبه الانطلاقه من غير كولكين. اذا السباق سيكون قوي، السباق سيكون قوي. 6 ديال الدورات اللي متبقيه، 6 ديال الدورات مهمه جدا ان نتعاملوا معها بحذر. نتمنوا ان التكتيك ديال العداءات المغربيات يكون جيد، ونشاهدوا الان كيفاش اصبحت المساله ديال متسابقه خلف كل متسابقه. يعني ما بقاتش مساله تكتل في الخطوط الاماميه. هنا بدا كيكون التباعد، بدا كينطلق التباعد بوعسريه وتركيا على الصوره. تركيا مونغرين كان اللي تابعها العدسات ديال المصورين. اذا المطلوب الان هو يبقى التقارب ما بين جوج ديال العداءات المغربيات، لان كل ما كانوا قراب مع بعضهم الا وغيكون افضل. انطلاقه من جديد الان البركه المائيه والحاجز المائي. اللي عجبني في السباق هو التموضع ديال بوعسرية، لان بوعسرية كتقوم بسباق جميل متموضعه في مكان مناسب، وفي نفس الوقت تعاملها مع السباق فهو جيد. السباق ديال 3000 متر موانع سيدات هام جدا. دائما تركيا في المركز الاول، المغرب في المركز الثاني، وتقارب ما بين العلوي العالمي وايضا بوعسرية في هذا السباق. المركز الثاني مغربي، المركز الخامس مغربي. قلت هذا السباق الهدف منه هو الميداليه الذهبيه الفضيه
جوج ديال البطلات المغربيات، وبالتالي نتمناو ان ما تنازلوش على جوج ديال الميداليات. والواضح انه مجموعه من الاعداءات كيحاولوا ما امكن يتباطؤوا، فكيتركوا المجال لا البوعسريه ولا العلوي سليمه العلوي باش انهم ينطلقوا للامام. بوعسريه في المركز الثاني، تركيا في المركز الاول، العلوي في المركز الرابع الان. اذا كاين نوعا ما تقارب في الاداء ديال العداءات المغربيات، نتمنوا انهم يبقاو بهذا الاسلوب وكيمشيو الان في محاوله للانسلال وجعل السباق يتكون من كوكبتين اثنتين، كوكبه تضم 5 اسماء في المقدمه ثم باقي الاسماء طبعا في المتابعه. ونشاهدوا بدات كتفك او كتنفك هذا الكوكبات وهذه المجموعه. انطلاقه دائما لتركيا في المركز الاول والمغربيه بوعسريه في المركز الثاني. موضوع ممتاز جدا للمغربيه بوعسريه التي تراقب عن كتاب تفاصيل هذه المنافسه. وهنا اذا سندخل للخمس او 4 دورات المتبقيه، 4 دورات فقط، فيما المغربيه الثانيه يعني العلوي سلمى في المركز الرابع. بوعسريه كانها تلتفت للخلف لمتابعه موضوع المغربيه الاخرى. طبعا سلمى العلوي سباق فيه استراتيجيه نوعا ما، فيه نوعا ما حذر، ما كاينش تسرع، ما كاينش انطلاقه، ما كاينش رغبه في التفوق والوصول طبعا منذ الدوره الرابعه. فدائما باعين المراقبه بوعسريه تتابع الامور وتجاوزت هذا الحاجز. الان انطلقت في الصف الاول، طبعا كانه جس نبض، كانه جس نبض. إذا السباق 3000 متر بقوة. صبحات الآن العلوي سليمة العلوي في المركز الأول. سباق المغربيتين الآن جنبا لجنب، هذا شيء جميل، جنبا لجنب أمر مهم. أن تجاوز هذا الحاجز والانطلاقة بالبوعسرية. قلت 327 329 جوج الأسماء مهمين، كلثوم بوعسرية هي الليدر، هي القائدة، هي من تقود السباق. جوج الاسماء مغربيه الان في قياده هذا السباق وهذا امر مهم. نتمناو يمشوا باستراتيجيه خاصه وناخذوا الميداليه الذهبيه والميداليه الفضيه. شاهدوا هنا نبدا الحوار، شاهدوا هنا نبدا الحوار كانهم في احدى المدن المغربيه للقيام بمعسكر تدريبي. الان شاهدوا الطريقه ديال الانطلاقه، ممكن انه تكون استراتيجيه من بين جوج ديال المغربيات على الاقل الانقضاض على الذهبيه وبعد ذلك الفضيه، ثم ترك ما تبقى من الميداليه البرونزيه الباقي المتسابقات لو ان حريه التصرف انذاك. علي سباق مهم يمكن نقول بانه حماس كبير. الملاحظه ان سليمه العلوي اثناء القفز على الحاجز كتاخذ بعض الخطوات وبالتالي فكيخليها تراجع. 6 دقائق 43 ثانيه، 6 دقائق 43 ثانيه والسباق لازال متواصل. بوعسريه وايضا سليمه العلوي، دائما بوعسريه الليذر، دائما بوعسريه هي القائده لهذا السباق. تركيز متواصل وكبير، ودائما نتابع كلثوم التي تقود هذا السباق بعد ما كانت تعاين باعين المراقب. يتجاوزنا هذا الحاجز وتسرنا بشكل جيد. يلا نشاهدوا، شوف كلثوم كاين حوار، كاين حوار، كاين حوار، كاين حوار يتكلمنا في هذا السباق. هذه واضحه من خلال هذه الصوره. جوج ديال الدورات فقط، جوج ديال الدورات فقط. نشاهدوا ان شاء الله ميداليه ذهبيه وميداليه فضيه، نتمناو نشاهدوا ميداليه ذهبيه وميداليه فضيه في هذا السباق الخاص ب 3000 متر موانع. والجميل ان المخرج ركز على السباق كاملا، اعطاه حقه، وبالتالي ما انتقلناش لنوع رياضي اخر، ولو انه كان تقديم للمنافسه الاخرى اللي هي القفز بالزنا. يعني يمكن نقول بانه هذا جميل جدا. 3000 متر موانع سيدات، سليمة العلوي العالمي وايضا كلثوم بوعسرية في المراكز الاولى والثانية، ولا يزال السباق مستمر. طبعا نتمنى ان تسير الامور بشكل افضل، يعني ننتظر فقط الوقت الانطلاقه، لان الان نسير للدوره الاخيره. الان سليمة العلوي غادي تنطلق، بوعسرية تتواجد في المركز الثاني. سليمة العلوي كتنطلق، اعتقد ان الجرس غادي ينطلق في هذه اللحظات. الجرس غادي يكون بعد لحظات وبعد ذلك الانطلاقه.
لتحديد من ستتمكن من الحضور بشكل قوي. سليمة العلوي كتنطلق، رفعات الريتم بشكل كبير. سليمة العلوي كتنطلق الان وبدات كتخلي نوعا ما الفريق. وكيف كنشاهدوا بوعسريه الجرس انطلق رنين الجرس في هذه اللحظات. يعني يمكن نقول بانه الدوره الاخيره سليمة العلوي كتنطلق نحو الميداليه الذهبيه، بدات كتخلي الفرق كبير وكبير. نتمنوا الفضيه ايضا بوعسريه لازم انها ترفع الريتم اكثر. الميداليه الذهبيه الان كيف كنشاهدوا من خلال سليمة اللي كتمشي بهذا الاسلوب هذا. نتمنوا ترفع الريتم اكثر، على الاقل ما نضحيوش ميداليه ذهبيه لانه في المتناول حسب ما يبدو. يلا نشاهدوا هذا الحوار لانه قوي جدا. اعتقد ان الفرنسيه هي اللي كتقوم بدور المطارده، هي اللي كتبحث على الميداليه الفضيه الان لان بوعسريه نوعا ما انيكت. نشاهدوا الممر. هذه الدوره الحاسمه جدا. 100 متر الاخيره اعتقد بانه صراحه كنفقدوا الميداليه الذهبيه. اذا بقى الامل الان فقط في الفضيه وايضا في النحاسيه. بطيش تفوز بالميداليه الذهبيه. اذا تتويج جزائري. طبعا المركز الثاني مغربي، ويبدو ان البطله بوعسريه تدخل في المركز الرابع. إذا بطيش تتمكن من كسب الميدالية الذهبية. صراحة يعني كان سباق جيد، استراتيجية كانت جيدة، كان حديث ما بين جوج ديال البطلات، ولكن في آخر المطاف يعني بطيش كتمكن. أمينة بطيش الجزائرية كتمكن من كسب الرهان وميدالية ذهبية. كنا نمني النفس صراحة بميدالية ذهبية يعني صراحة.